لبنان بشو بتحب يتذكرك بكلمة؟ يتذكرني اني هالكلمة انا بقولها ويتذكروني فيها. يتذكروك بكلمة، بكلمة بتحب انه يقولوا يقول عنك. نعم. بحب كلمتين. تفضل. يقولوا كان لبناني وكان بيعرف الله، بيعرف، مش بيعرفوا ألو دروج، كان بيعرف الله وكان لبنان. من أي باب ستدخل التاريخ سعيد عقل؟ من شعرك؟ من لاهوتك؟ من نبوغك الفكري؟ من حبك للبنان؟ بطل من هالزمان؟ من أي باب؟ أم كائن خارج المألوف؟ ما تتصور انهم هاو مختلفين عن بعضهم، بيصبوا ببعضهم أو بيصبوا ببعضهم، والوحدة منهم بتحل محل الثاني والثاني، والوحدة منهم بتقوي الثاني. اليوم إذا والدتك رحمها الله عم تسمعنا، شو بتقول لها كلمة؟ يا أمي شو؟ بتقول لها يا أمي شكرانك أعطيتيني كلمة، يا ابني حب كل الناس، اوعى يطلع منك كلمة تضر حدا.